حب في الميلاد حينما أعلنت الملائكة حب السماء للبشر، وهتفت الملائكة المجد لله في الأعالي وفي الأرض السلام وبالناس المسر. سبقت الملائكة الناس في الخليقة، في السقوط. كيف؟ إذا كانت الملائكة من نور فقد خلق الله النور في اليوم الأول قبل الإنسان، فيكون الملائكة خلقت قبل الناس. وأيضا الملائكة سبقت الناس في السقوط، فحينما خلق الله الإنسان وجاءت الحية لتمتحن أو تغري حواء كان الشيطان ساقطا، ولكن سبق الناس الشيطان أو الملائكة في اللذات. أي لذات؟ الله في عظمة حكمته يقول لذاتي مع بني آدم، مع أن كلا من الملائكة والناس ساقطين، لكن قبل الإنسان في المسيح دون الملائكة. حب في الميلاد، حب في التواضع. إن كان الله محبة، اسمحوا لي أن أقول أن الله يكره الكبرياء. يسوع أطاع، أطاع حتى الموت، موت الصليب. تواضع وتنازل وأخذ جسم بشريتنا. وإذا تواضع الإنسان وقبل عمل المسيح فإنه يرتفع وينال الغفران وينال اللذات. أي لذات؟ الله يتلذذ بالإنسان المتواضع، والإنسان المتواضع يتمتع ببركات الخالق. حب في الاتجاه الصحيح. الملائكة سقطت وكانت مهمتهم التسبيح، وظن البعض أن التسبيح انتهى، ولكن لي دليل أن التسبيح لم ينتهي. فحينما جاءت الملائكة جند السماء وسبحت المجد لله في الأعالي وعلى الأرض السلام وبالناس المسرة، هذا دليل قوي أن التسبيح لم ينقطع. فليسقط من يسقط، ولكن يظل الله دائما مسبحا معظما ممجدا. وهذا الكلام لكل من له خدمة، كل من له خدمة. إذا تركت خدمتك فإن الله لابد وأن يخدم من ملائكته ومن أحبائه ومن كل جند السماء. فطوبى لكل من يثبت في مكان خدمته. ولا يوجد إنسان بيننا ليس لديه خدمة، وعلينا أن نعرف خدمتنا ونؤديها إلى النهاية. حب في الاتجاه الصحيح. لما سقط الملائكة أو رئيس الملائكة ظن الناس أن كل الشرور الموجودة لدى الناس هي من أرواح شريرة تلبس الناس. وإن كنا لا ننكر أبدا أن الرب يسوع انتهر الأرواح الشريرة وأخرجها من أجساد الناس، لكن ليس
كل شر وليس كل عيب وليس كل سلبية هي بفعل إبليس، لأنه توجد للإنسان أمور نفسية واتجاهات. فالشخصية الإنسانية، الشخصية بتتكون من ميول واتجاهات وأمزجة وما إلى ذلك. كيف تتكون الاتجاهات؟ تتكون بثلاثة أشياء: إما بالإيحاء أو الخبرات أو الصدمات. فيمكن أن يصدم إنسان ويتحول بين لحظة وأختها إلى إنسان مختلف عما كنا نعرف، فيظن الناس أن روحا شريرا لبسته. إذن ليست كل هذه الحالات هي أرواح شريرة، ولكنها اتجاهات في الإنسان قد يكتسبها منذ وقت بعيد بالإيحاءات المستمرة، أو يكتسبها بالخبرات المتوالية، أو قد يتخذها فجأة بصدمة أو ما إلى ذلك. حب في الميلاد، حب في التواضع، حب في الاتجاه الصحيح، وحتى رأينا أنه كان حب حتى في المجاعة. وفي هذه الليلة نرى حب في الترنيم. وكما اتفقنا أن الترنيم لم ينتهي من السماء لما سقطت الملائكة أو سقط رئيس منها، فنجد أن الترنيم منذ وقت طويل. في تكوين أصحاح 4 وعدد 17: عرف قايين امرأته فحبلت وولدت حنوك. في عدد 18: ولد حنوك عيراد، وعيراد ولد محو يائيل، ومحو يائيل ولد ماتو شائيل، وماتو شائيل ولد لامك. واتخذ لامك لنفسه امرأتين. يبقى دول حوالي 5 أو 6 أجيال من قايين، وكلنا نعرف أن قايين ابن آدم. حوالي 7 أجيال. لامك اتخذ لنفسه امرأتين، اسم الواحدة عادة واسم الأخرى صلة. فولدت عادة يابال الذي كان أبا لساكن الخيام ورعاة المواشي، واسم أخيه يوبال الذي كان أبا لكل ضارب بالعود والمزمار. يبقى يوبال ابن لامك الحفيد السادس أو السابع من آدم، كان أبا لكل ضارب بالعود والمزمار. أما صلة ولدت توبال قايين الضارب كل آلة من نحاس وحديد، وأخت توبال قايين نعمة. هذا الوقت كان حوالي سنة 3900 قبل الميلاد. ما أقصد أن أقول في هذا الجزء أن الموسيقى كانت منذ زمن طويل، وللأسف في أيامنا هذه من يدعو لإلغاء الموسيقى. في ناس بتبتسم. يبال بمعنى مجرى ماء، ويبال بمعنى موسيقى. هو يبال ده اللي هو الضارب العود والمزمار، وتبال قايين يساوي ضرب مطرقة الحداد، العود والمزمار. بمناسبة سنة 2013 وشفنا بعض الأرقام، خلونا برضو ناخد من الترانيم 13. الترنيمة الأولى ترنيمة موسى، موجودة في خروج أصحاح 15 من عدد 1 ل 21. الترنيمة دي كانت عبارة عن حمد على الخروج والنصر. رنموها حوالي سنة 1490 قبل الميلاد. يبقى احنا بنحكي في تسبيح وموسيقى ما هياش فتوى جديدة، لكنها منذ قدم العصور.
حينئذ رنم موسى وبنو إسرائيل هذه التسبيحة للرب وقالوا. خلوا بالنا ننتبه للعدد الأول علشان نشوف العدد 21 فيه إيه، وباقي الأعداد بتمشي زي الترانيم بتاعتنا، العدد الأول الثاني الثالث، وهنشوف النهاية فيها إيه. في العدد الأول كده يقول كده المرنم والمسبح: أرنم للرب فإنه قد تعظم، الفرس وراكبه ترحما في البحر. تستمر الأعداد 2: الرب قوتي ونشيدي وقد صار خلاصي، هذا إلهي فأمجده، إله أبي فأرفعه، الرب رجل الحرب، الرب اسمه، مركبات فرعون وجيشه ألقاهما في البحر، فغرق أفضل جنوده المركبية في بحر سوف. وهكذا تستمر الأعداد إلى أن نأتي لعدد 20: أخذت مريم النبية أخت هارون الدف، زدنا اهو، كان في عود ومزمار بقي فيه دف، بيدها، وخرجت جميع النساء وراءها بدفوف ورقص. عدد 21 يعني عندنا 20 عدد من الترنيم، والعدد 21 يتفق مع العدد الأول. هي تقول: رنموا للرب فإنه قد تعظم، الفرس وراكبه ترحما في البحر. في العدد الأول يقول أرنموا، وهي ترد الجواب اللي هو القرار، اللي احنا بنسميه القرار، تقول: رنموا للرب فإنه قد تعظم، الفرس وراكبه ترحما في البحر. هذه هي الترنيمة الأولى. كانت الترنيمة تصف الأحداث الرائعة للخروج. إيه المقابل لهذه الترنيمة في أيامنا؟ خلصني يسوع. هم تحرروا من العبودية ورنموا وسبحوا في الخروج، وإحنا لما نخرج من عبودية إبليس وننطلق عندئذ نسبح كما سبح بنو إسرائيل. غالبا ده يكون تمثال الفرعون اللي كان على أيام خروجهم من أرض مصر، ودي ممكن تكون مومياء واضح فيها آثار مش كويسة، غالبا لأنه سقط هو وجنوده في بحر سوف. الترنيمة الثانية رنموها بني إسرائيل في سفر العدد أصحاح 21. خلونا ناخد من أول عدد 17: اصعدي أيتها البئر، أجيبوا لها، بئر حفرها رؤساء، حفرها شرفاء الشعب بصولجان بعصيهم. فين يا عم البئر ده؟ ما كانش فيه بئر ولا حاجة. ده لما موسى أخذ العصاية وضرب الصخرة، فهم ابتدوا يرنموا حمد على المية اللي طلعت في البرية، وكما لو كانوا بيقولوا إن المية اللي طلعت لنا من الصخرة أفضل من الآبار اللي كنا بنعرفها قبل كده. فبيقول: اصعدي أيتها البئر، بمعنى تدفقي أيتها المياه، أجيبوا لها، زي ما كانوا بيجيبوا في الجواب في القرار، رنموا غنوا لها. فهذه البئر حفرها رؤساء شرفاء الشعب. فين الرؤساء وشرفاء الشعب؟ هو واحد موسى. اعتبروا أن موسى وهو فرد أنه كشرفاء ورؤساء. كيف حفرها موسى؟ بصولجان الملك، بعصا بسيطة، عصاية مش صولجان ولا حاجة. يا سلام لما ربنا يستخدم الأشياء البسيطة اللي موجودة مع الناس، لما يستخدم الناس البسطة يبقوا أفضل من رؤساء وأفضل من الشرفاء. مستخدم الإمكانيات البسيطة في تمجيد اسمه. صورة عند المية، مية. ترنيمة ثالثة رنمها موسى في سفر التثنية أصحاح 32 حمدا على التاريخ قبل دخول أرض الموعد. أنا بحب جدا الترنيمة دي من زمان. انصتي أيتها السماوات فأتكلم، ولتسمع الأرض أقوال فمي.
يهطل كالمطر تعليمي، ويقطر كالندى كلامي، كالطل على الكلأ وكالوابل على العشب، إني باسم الرب أنادي، أعطوا عظمة لإلهنا. هو الصخر الكامل صنيعه، إن جميع سبله عدل، إله أمانة لا جور فيه، صديق وعادل هو. عدد 13: أركبه على مرتفعات الأرض، فأكل ثمار الصحراء، وأرضعه عسلا من حجر، وزيتا من صوان الصخر، وزبدة بقر، ولبن غنم، مع شحم خراف وكباش أولاد باشان، وتيوس، مع دسم لب الحنطة، ودم العنب شربته خمرا. ايه العسل والزيت ولب الحنطة؟ كله ده كان موجود في المن، لأنه كان طعمه كرقاق بعسل، وكان لما تطلع عليه الشمس كان يسيح ويدوب نسبة إلى الدسم اللي موجود فيه. كل هذه المواصفات كانت موجودة في المن. وبعد شوية هنشوف حاجة جميلة عن المن. أيوة وصلت. المن والسلوى في خروج 16 عدد 8 يقول كده: الرب يعطيكم في المساء لحما لتأكلوا، وفي الصباح خبزا لتشبعوا. في أكلة جميلة كده بيعملوها في بلاد الشام، بيسموها المن والسلوى. المن بيعملوها ازاي؟ يمكن تحبوا تعملوها ولا حاجة. 3 كوب دقيق محمص، وملعقة ونص هيل مطحون. الهيل اللي هو الحبهان، ربع قالب زبدة، ملعقة أكل ونص عسل، كوب من أي نوع من المكسرات، وكيس ونص مارشميلو أبيض. وربما نكون احنا أكلنا الأكلة دي وإحنا مش عارفين. الأكلة دي بيعملوها وبيسموها المن. بيحاكوا بيها، بيحاولوا يعملوا حاجة ما تشبه المن بحسب المواصفات اللي جات في الكتاب المقدس. وهذه مجموعة من الناس بيحاولوا يطبخوها أو بيعملوها، ودي شكلها بعد ما استوت. ودي طبعا صور للسمان أو السلوى. عدد 18 في هذه الترنيمة: الصخر الذي ولدك تركته، ونسيت الله الذي أبدأك. كيف يلد الصخر؟ أقول لكم إزاي يلد الصخر. فاكرين لما الرب يسوع قال لبطرس بعد ما بطرس قال: أنت هو يسوع المسيح ابن الله؟ قال له: أنت بطرس، وعلى هذه الصخرة أبني كنيستي. أنت بطرس يعني أنت صخرة، بس صخرة صغيرة، وعلى هذه الصخرة، على صخرة يسوع العظيمة، وتبنى الكنيسة. الصخر الذي يلد صخرا. بعد ما الرب ولدهم، ما هم لما خرجوا من العبودية كأنهم مولودين من أول وجديد، نسيوا الصخر الذي ولدهم، ونسيوا الله الذي خلقهم. وليتنا نحن لا ننسى. حدث شيء سجلوه في هذه الترنيمة في عدد 21: هم أغاروني بما ليس إلها. لأن احنا عرفنا أن الله إله غيور، فهم أغاروه يعني أغاظوه. أغاظوني بأباطيلهم، فأنا أغيرهم بما ليس شعبا، بأمة غبية أغيظهم. أخشى ما أخشى أن يكون هذا هو الحادث فيما بيننا. أغاظوني بأباطيلهم، فأنا أغيرهم بما ليس شعبا، بأمة غبية أغيظهم. ليرفع عنا الرب الغيظ، وليرضى عنا، وليعود فيقول في عظمة حكمته: لذاتي مع بني آدم. نشكر الله أنه حتى الآن لم يقفل الباب، لا زال الباب مفتوحا.
ادي الغيظ، عجل الذهب. في وسط الترنيمة في عدد 30، عدد رائع جدا لجماعة اللي بيحبوا الحساب. بيقول: كيف يطرد واحد 1000 ويهزم 2 ربوة. ده إذا كنا في حالة التواضع، إذا كنا في حالة عدم الغيظ، إذا كنا في حالة اللذات. يبقى المؤمن ب1000 والاثنين المؤمنين بربوة ب10,000، يعني بيجي الواحد ب5000 كمان. انظروا الآن، الرب بيقول كده في نهاية التسبيح: أنا هو وليس إله معي، أنا أميت وأحيي، سحقت وإني أشفي، وليس من يدي مخلص، إني أرفع إلى السماء يدي وأقول حي أنا إلى الأبد. صور أخرى للعجل الذهبي. الترنيمة الرابعة، ترنيمة دبورة في سفر القضاة أصحاح 5. ترنمت دبورة وباراق ابن أبي نعم قائلين: لأجل قيادة القواد في إسرائيل، لأجل انتداب الشعب باركوا الرب. اسمعوا أيها الملوك واصغوا، أيها العظماء، أنا للرب أترنم، أزمر للرب إله إسرائيل. غالبا الأحداث بتاعت قصة دبورة حدثت على جبل اسمه جبل طابور. منظر جميل. في خلال هذه الترنيمة، ترنيمة دبورة، عدد 5 و6 و7: تزلزلت الجبال من وجه الرب، وسيناء هذا من وجه الرب إله إسرائيل. في أيام شمجر ابن عنات، في أيام يعيل استراحت الطرق. الطرق بتاعتنا تعبانة اليومين دول. وعابروا السبل ساروا في مسالك معوجة. خذل الحكام في إسرائيل، خذلوا حتى قمت أنا دبورة، قمت أما في إسرائيل.